اليوم قررت أبدأ تجربة جديدة، وهي إني ما أستخدم الذكاء الاصطناعي لمدة 24 ساعة متكاملة. واللي صار إنه التجربة كانت مختلفة عن ما توقعت. واللي صار بأول ساعة كانت الأمور طبيعية، ما فيها أي تشتيت وما فيها أي حاجة للذكاء الاصطناعي. كنت أكتب الكود بطريقة طبيعية لأني أصلا من الأساس متعود أكتب كود. وحتى بالبحث بالبداية ما واجهت أي مشاكل، كنت أبحث بشكل طبيعي لأنه أصلا مثل ما كنت متعلم أكتب كود أنا أصلا متعلم أبحث. فما كان في حاجة كبيرة للذكاء الاصطناعي في بداية أول ساعة. فبعد مرور أول ساعة صارت كثير المشاكل تواجهني. فمن أبرز المشاكل اللي واجهتني هي التنسيق مثل أغلب المبرمجين. ال CSS بتحسها صعبة بس بنفس الوقت سهلة. وأنا من أكثر الأشخاص اللي ما بيعرف ينسق CSS أو ما بيحب ينسق CSS. في البداية كنت أحس إني بحاجة كبيرة للذكاء الاصطناعي لحتى ينسق لي هذا الكود أو لحتى ينسق لي هذا الديف أو لحتى ينسق لي أي حاوي موجودة بالكود. بس بعديها تذكرت إنه مش لازم أستخدم الذكاء الاصطناعي، فحاولت أعتمد على حالي. وصرت أبحث كيف أسنتر ديف وكيف أسنتر هاي وكيف أسنتر العنصر هذا وكيف أحرك سبام وأحرك ديف، لأنه من الأساس أنا صراحة مش قوي كثير بالسي اس اس وما بحبها زيادة. فبلشت أبحث مثل ما كنا نبحث زمان، أو مش من زمان كثير، ممكن قبل سنتين تقريبا، قبل ما ينتشر الذكاء الاصطناعي وقبل ما يصير الذكاء الاصطناعي يطلع للعامة. كنا نبحث وندور حتى نسنتر ديف. وبعد ما بلشت أبحث وأدور بس خلصت، قعدت أشوف قديش أخذ مني وقت البحث. وبعد ما انتبهت لقيت إنه البحث أخذ مني حوالي نص ساعة لحد ما خلصت الشغل. فبالبداية لو أنا كنت أستخدم الذكاء الاصطناعي ممكن الأمر يأخذ أقل من دقيقة أو بالأقصى دقيقة إلى ثنتين. بس مع البحث أخذ حوالي نص ساعة، يمكن أكثر شوي ويمكن أقل شوي. بس الحلو بالموضوع إني راجعت كيف كنت أبحث قبل، واستعدت طريقتي بالبحث اللي كانت قبل، ما اعتمدت على الذكاء الاصطناعي. فهمت المشكلة وفهمت اللي صار، ما أخذت الحل دغري. أنا بحثت أول إشي، فهمت السبب، فهمت المشكلة، بعدين لحتى حليت المشكلة. ما رحت للذكاء الاصطناعي قلت له عندي المشكلة هاي حل لي إياها، لا، بالعكس أنا بحثت دورت وقريت أكثر من مصدر وعدت للمصادر وعدت للدوكيومنتيشن الخاصة باللغة، وبعدين لحتى حليت المشكلة. فأنا فاهم المشكلة من أساسها وعارف حلها، ولقيت أكثر من طريقة من حلها. فما اختصر الموضوع على الذكاء الاصطناعي إنه هو يولد لي الحل بدون ما أعرف أنا أصلا سبب المشكلة. أنا أصلا لما أروح على الذكاء الاصطناعي بقول له عندي المشكلة هاي حل لي المشكلة هاي، عندي البق هون حل لي البق هذا. أما لا، اللي عملناه بالأساس واللي كنا متعودين عليه إحنا كمبرمجين إنه نبحث نعرف سبب المشكلة ونعرف أكثر من حل المشكلة. ولهيك إحنا اسمنا مبرمجين، باحثين عن حل، باحثين عن سبب ومشكلة بدنا نحلها. لأنه البرمجة ما تختصر على الكود فقط، البرمجة هي حلول لمشاكل. بس لو نيجي نقارن فرق السرعة بين الذكاء الاصطناعي ودون الذكاء الاصطناعي، فأنت أكيد مش محتاج حدا يقول لك إنه أنت مع الذكاء الاصطناعي أسرع، أسرع بكثير كمان. لأن المشكلة اللي قاعد تاخذ معك بحث 5 دقائق ممكن بالذكاء الاصطناعي تحلها بأقل من دقيقة. ممكن أصلا المشكلة تاخذ معك ساعات، الذكاء الاصطناعي ممكن يحل لك إياها بدقيقتين كحد أقصى يعني. فأكيد الذكاء الاصطناعي بينجز أسرع، الذكاء الاصطناعي بيسرع شغلنا. بس المشكلة إنه شغلنا صار سريع بزيادة، وإحنا مش قادرين نواكب هذا التسارع. إحنا قاعدين نحل مشكلة بس مش عارفين شو المشكلة، إحنا بس علينا الحل. والمفروض إنه مش هيك، إحنا المفروض إحنا نعرف المشكلة ونعرف سبب المشكلة بعدين نحلها. أما إحنا حاليا قاعدين نحلها. فأكيد الذكاء الاصطناعي أسرع، لكن في ضريبة لهاي السرعة. وبتعرف شو أكثر موقف خلاني أشتاق للذكاء الاصطناعي؟ كمية البحث. أنا الصراحة تعبت كثير من البحث، وودك تبحث هون وتدور هون وتترجم المصدر هذا وتترجم المصدر هذاك وتفوت على الدوكيومنتيشن من هون وتطلع على الدوكيومنتيشن الثاني لهون. المشكلة كانت إنه الذكاء الاصطناعي كان يختصر علينا الطريق. فإحنا لما حتى نسأله عن مشكلة ما بدنا نحل فيعطينا المشكلة على السريع. مش محتاجين إنه ندخل للمصدر هذا ثم نروح للمصدر الثاني ونروح للمصدر اللي بعده وتتعدد المصادر. إحنا كنا ناخذ اللي بدنا إياه من مصدر واحد. هذا كان الموضوع سهل علينا. بس المشكلة قبل الذكاء الاصطناعي فعلا كان الموضوع معاناة، وعانيت جدا وفعلا أنا اشتقت للذكاء الاصطناعي في هذا الموقف على قد ما بحثت، لأنه بعض الأشياء أخذت مني بحث طويل حوالي ساعة، ساعة وربع تقريبا. بالمقابل كان في أشياء كثير أسهل مما توقعت. يعني سهلة بالذكاء الاصطناعي بس برضو هي سهلة إنك تعملها لحالك.
مثل إنك تعدل كود عادي، ممكن إنك تعدل كود أنت عارفه وحافظه وفاهمه من قبل، بس إنك تعدل عليه مش شرط إنك تعطي برومبت للذكاء الاصطناعي لحتى يحل لك هاي المشكلة، أو لحتى تعدل على الكود، أو لحتى تعدل على الفانكشن. فالتعديل في بعض الأحيان كان سهل وأسهل مما كنت أتوقع صراحة، لأنه مع وجود الذكاء الاصطناعي نادر ما نعدل في كود إلا إذا احتاج الأمر، إلا إذا كان ضروري جدا يعني. مع وجود الذكاء الاصطناعي صار الاعتماد كثير كبير على الذكاء الاصطناعي. طيب خلينا نحكي عن الإنتاجية بالشغل، هل نزلت ولا زادت؟ بصراحة لا، أكيد نزلت. مثل ما حكينا قبل شوي إنه الذكاء الاصطناعي بيسرع شغلك، فلما الذكاء الاصطناعي بيسرع شغلك أكيد الإنتاجية عندك راح تزيد. فالإنتاجية لا، كانت أسرع مع وجود الذكاء الاصطناعي، لأنه أنت تقريبا مع الذكاء الاصطناعي بيزيد إنتاجك حوالي الضعف إذا مش أكثر أو أقل شوي. فالذكاء الاصطناعي بيسرع شغلك وبزيد من إنتاجيتك. هل جودة الكود اللي أنا كتبته أفضل أم جودة الكود اللي يكتبه الذكاء الاصطناعي أفضل؟ بصراحة في بعض الأكواد إحنا أفضل كبشر، وفي بعض الأكواد الذكاء الاصطناعي أفضل. غالبية الأكواد الذكاء الاصطناعي فيها أفضل، لكن في الأكواد اللي خاصة في الأمان وخاصة في تجربة المستخدم، لا، الأكواد اللي إحنا بنكتبها بتكون أفضل وكثير بصراحة، مقارنة بين الأكواد اللي كتبتها خلال هاليوم ومقارنة بين عدة أكواد كتب لي إياها الذكاء الاصطناعي من قبل. من ناحية الأمان ومن ناحية تجربة المستخدم البشر أفضل إلى الآن، حتى مع نماذج متقدمة من كلود أو من شات جي بي تي. خلينا نيجي لسؤال مهم، هل فعلا الذكاء الاصطناعي خلانا ننسى بعض المهارات؟ بصراحة نعم، في مهارات الواحد صار يفقدها، مثل مهارة سرعة الكتاب، واللي تعتبر من أهم المهارات اللي يملكها المبرمج بعد البحث. فمهارة الكتابة تعتبر من أهم المهارات الموجودة عند المبرمج، سرعة الكتابة بالتحديد، وليس أي مهارة في الكتابة. أنا ما بقصد عن الإملاء أو إشي ثاني، أنا بقصد عن سرعة الكتابة. بصراحة نعم، الذكاء الاصطناعي فيه له دور بخلينا نفقد بعض المهارات اللي موجودة عندنا، مثل ما ذكرت سرعة الكتابة اللي موجودة عندنا كمبرمجين. وأنا بخلال اليوم خطرت ببالي فكرة، لو جربت أسبوع كامل من هاي التجربة، بدل ما أجرب 24 ساعة بدون ذكاء الاصطناعي، أجرب أسبوع كامل بدون ذكاء الاصطناعي. بصراحة ما حبيت الفكرة ولا حبيت إني أكمل بعد هذا اليوم، لأنه الذكاء الاصطناعي بزيد من الإنتاجية وبسرع من شغلنا، وبنفس الوقت الذكاء الاصطناعي مفيد إلنا، فالاعتماد عليه في الوقت الحالي صار إشي ضروري، مش الاعتماد الكامل 100%. لكن في بعض الأمور لازم نعتمد على الذكاء الاصطناعي أفضل ما ننجزها إحنا، مثل البحث. البحث مهم جدا، لكن خلي الذكاء الاصطناعي يوفر عني وقت، خلي الذكاء الاصطناعي يخلص لي البحث بدقيقتين أفضل من أنا ما أخلصه بساعة وبساعتين، لأنه البحث بأخذ وقت وحسب البحث بيختلف الوقت. لكن في بعض الأمور أنت لما تبحث عن خطأ أو بق، أنت بدك تجرب أكثر من حل، بدك تشوف أكثر من فكرة، وبدك تشوف أكثر من مصدر. فلا، أنت لما بتحل الخطأ اللي بيطلع معك من خلال الذكاء الاصطناعي بعد ما تفهم شو الخطأ وليش صار هذا الخطأ، تروح تحله بالذكاء الاصطناعي، هذا أفضل من ما إنك تقعد تبحث عن الخطأ وليش صار الخطأ. فلا، أنت من الأساس خلي الذكاء الاصطناعي يشرح لك ليش صار الخطأ وشو سبب الخطأ، وبعدها حل الخطأ اللي بيطلع معك. فما تعتمد عليه اعتماد كلي 100%، لكن اعتمد عليه بما يفيدك مش إنه يضرك. لو سألتني إذا بنصح أي مبرمج إنه يجرب يوم كامل بدون الذكاء الاصطناعي، أنا بنصحك إنه تجرب يوم، وإذا قدرت تجرب أكثر من يوم بيكون أفضل. ليش؟ عشان تستعيد المهارات اللي فقدتها، والمهارات اللي نسيتها، والمهارات اللي أصلا أنت ما تعلمتها منيح. فجرب يوم، وإذا قدرت تجرب أكثر من يوم فهذا إشي كثير منيح. جرب إنك ترجع تكتب كود بشكل طبيعي، جرب إنك تحل مشكلة بدون ما تعتمد على الذكاء الاصطناعي مثل ما أنا جربت. جرب تستعيد أيام الماضي اللي كانت قبل سنتين أو ثلاث. طيب متى لازم تستخدم الذكاء الاصطناعي ومتى لازم تعتمد على نفسك؟ في سياق الفيديو لو ركزت فيه منيح أنت راح تعرف متى تستخدم الذكاء الاصطناعي ومتى راح تعتمد عليه. في بعض الأحيان الأمور البسيطة ما تعتمد على الذكاء الاصطناعي، حتى يظل عندك مهارة حل المشكلات شغالة، وحتى تظل تعرف تفكر منيح، لأنه البرمجة بأساسها حل مشكلات مثل ما ذكرنا وطريقة تفكير. فالأمور اللي لازم تعتمد عليها بالذكاء الاصطناعي الأمور الكبيرة واللي بدها وقت كثير، اللي بتوفر وقتك مش اللي بتلغي تفكيرك. فبعض الأمور الصغيرة ممكن إنها تأخذ وقت أطول بدون الذكاء الاصطناعي، لكن حلها بفيدك أنت، بفيد تفكيرك وبفيد طريقة تفكيرك وبقوي فهمك لحل المشاكل. خليني أحكي لك الخلاصة، أنا شو تعلمت من هالتجربة. صراحة تعلمت عدة أشياء من التجربة. أهم الأشياء اللي تعلمتها إنه طريقة تفكيرنا اختلفت كثير عن طريقة تفكيرنا قبل سنتين وثلاث.
مع وجود الذكاء الاصطناعي يتغير كل طريقة تفكير البشر، المبرمجين وغير المبرمجين. فالحلو في هاي التجربة إنه استعادت طريقة تفكير قديمة، واللي هي بتفيدني أكثر من التفكير الحالي أو أكثر من طريقة التفكير الحالية. من أهم الأشياء اللي تعلمتها كمان إني ما أعتمد على الذكاء الاصطناعي بشكل كلي. يعني في أمور لازم إنه إحنا ننجزها بنفسنا، مش لازم كل أمر نسأل الذكاء الاصطناعي أو نخلي الذكاء الاصطناعي يكتب عنا كود أو يبحث. في بعض الأمور إحنا لازم يكون تدخل كامل بشري، ما في أي وجود للذكاء الاصطناعي. فلا للأسف إحنا حاليا قاعدين نعتمد على الذكاء الاصطناعي تقريبا شبه 100%. وكمان من أهم الأشياء اللي تعلمتها مثل ما ذكرت في الفيديو إنه في شغلات أسهل من أن أنت تتوقع. أنت تعودت على الذكاء الاصطناعي وتعودت تستخدم الذكاء الاصطناعي، بس برضه في شغلات لسه سهلة موجودة في البرمجة نقدر إحنا نحلها لحالنا. ما في أي داعي لإنه نخلّي الذكاء الاصطناعي يحلها، لإنه أنت عارف الذكاء الاصطناعي صار بده يصرف توكن وصار بده مصروف عالي. فمش كل إشي لازم نخلّي الذكاء الاصطناعي إله، في أشياء لازم إحنا نحلها بأنفسنا، في أشياء لازم إحنا نتدخّل، وفي أشياء لازم تدخُّل ما يكون فيه ذكاء اصطناعي أبدًا، لازم يكون تدخُّل بشري على الكامل. فالسؤال الآن إلك، هل أنت بتقدر تجرب يوم كامل بدون ما تستخدم الذكاء الاصطناعي؟ أعطينا جوابك في التعليقات، واشترك في القناة وفعل جرس الإشعارات مشان يوصلك كل فيديو جديد. أنا محمد من قناة كل التطور، تابعنا لتعرف أكثر عن البرمجة.